وقتی که نیافته بوده یادنه مدرس لپافتن چایه شوف مسكتنا كسر الملك عباس بن قسطن المبارك وحسين بامير وياسر كسر الملك اللي فنا شسر المبارك بن بامير وياسر الملك كسر الملك يا ابن فنا حسين دارنا نسمع نبيكو يا بامير وياسر متجدنا يا يسر المبارك وسيبامير حسين بن عباس شيء زربنا نسك يا الله